يعني لما يدخل شهر صفر ويطلع شهر صفر الخير، تجد بعض التقاليد لهذا اليوم موجودة، بأنه ناس تحرق نار وناس تكسر قزاز، وهذا اللي يفتهم مالتهم لازم له عوده ويدق على الباب، اطلع صفر اطلع صفر. هو جني صفر، هو مو جني، انت ما تقول لي شلبت. المهم فهو هذا يعتقد، كل ما يعتقد بأنه صفر جني نايم ببيتهم. وش عنده صفر نايم ببيتكم؟ ما تقول لي لا، اجى الدور، اجت الايام من خلال المنبر نبين من خلال العلماء، استنادا لكلام العلماء والروايات، بأن نقول بأنه شهر صفر شهر الخير، يصحح بها الأفكار المتخلفة للبعيد، العقائد العجائزية اللي أكل عليها الدهر وشرب اليم مو يم الشريعة. خلال هاي الأيام، من خلال صوت الحسين، من خلال رسالة الحسين، نعلم العالم، نظهر إلى العالم بشكل آخر، نقول لهم عمي ترى شهر صفر ما له علاقة بالنحوسة، لا أبدا.